كنتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. كنتمنى ان هذا الفيديو ديالي تلقاكم في احسن الاحوال يا رب. فيديو جديد على القناه بعنوان غنحضروا مع بعض لي كوكيز. الطريقه ديالي اللي كنستعملها في تحضير لي كوكيز قلت نبارطاجيها معكم لان الوقت ديالها هي دابا. كما كتعرفوا انه بداو وليداتنا دخلوا المدارس، يعني الدخول المدرسي بداو كيقراو. بالنسبه لي انا بنتي مازال ما دخلتهاش 2 عام ونص، يعني باقي كنقول انها محتاجه تبقى معايا في هذا لاج هذا حتى العام الجاي ان شاء الله وندخلها للروض. كيف ما قلت لكم غنوجد معكم وصفه ديال الكوكيز، وصفه منزليه ممكن تعطيها لوليداتك يعني في الكوتي ديالهم ملي كيكونوا غاديين للمدرسه. علاش لا؟ باش نقصوا شويه من المواد اللي كنشريوها من البقاله اللي يكونوا مواد اللي هما قلال. بالنسبه شنو غنحتاج في هاد لي كوكيز، عندي هنايا نص كاس ديال سكر سنيده. درت هنايا نص كاس ديال سكر سنيده حيتاش عندي هنايا نسكويك، يعني نسكويك وهو حلو. الا كنتو غديروا شكلاط المر يعني الكاكاو المر، ديروا كاس ديال سكر سنيده. كيف ما قلت لكم عندي نص كاس ديال سكر سنيده، هنايا عندي 2 معالق كبار ديال الزبده. انا هنايا ذوبتها حيتاش كانت عندي كونجلي، يعني نتوما الا كانت عندكم بحراره المطبخ ممكن تستعملوها بلا ما تذوبوها. عندي هنايا واحد البيضه، 4 كاس ديال الزيت النباتيه، عندي واحد ساشي فاني، وعندي معلقه صغيره ديال الخميره الحمراء، وعندي هنايا 2 معالق صغار يعني معلقه كبيره ديال نيسكويك. وكيف ما قلت لكم ممكن انكم تستعملوا كذلك يعني الشكلاط المر، الكاكاو المر. الا كنتو غديروه ديروا كيف ما قلت لكم كاس كبير ديال السكر سنيده. وعندي هنايا الشكلاط مقطع، الا كانوا كيتواجد عندكم لي بيبي دو شوكولا ممكن انكم تستعنوا بهم. وهنايا في الاخير عندي الدقيق، والدقيق حسب الخليط. يلا خليكم معايا باش نجمعوا لي كوكيز ديالنا مع بعض. نبدا بالجميع. غنحط هنايا خديت هاد لوبول، ممكن انكم ديروا كذلك القصعه. غنضيف نص كاس ديال السكر سنيده، نضيف الزبده ديالي، غنضيف البيضه، 4 كاس ديال الزيت النباتيه. هنايا غنضيف غير سكر سنيده، وغنخلي الخماره حتى نديرها مع الدقيق. وغنضيف نسكويك كيف ما قلت لكم، ونعاود نكرر ممكن انكم تضيفوا شوكولاط المر كاكاو، او كذلك ممكن انكم الا ما كانش عندكم نسكويك ديروا كاوبيل، علاش لا. وغنخلط هاد العناصر مع بعضهم. انا من الناس اللي كيعجبهم انهم يخدموا بيديهم. غنجمع مزيان، وغنبقى نضيف في الدقيق ديالي. ونضيف عليهم ديك معلقه صغيره ديال خماره ديال العجينه. ما خاصوش يجي قاصح بزاف. انا غنعاود نضيف الدقيق اللي باقي غنحتاج، ونتلاقاو باش نوريكم القوام ديالو كيفاش جا. هما البنات بالنسبه من بعد ما عجنت العجينه ديالي ضفت ليها كذلك داك الشوكولاط اللي قطعته. كيف ما قلت لكم ممكن انكم تستعملوا لي بيبي دو شوكولا. كيجي تقريبا بحال الشكل ديال الصابلي. انا درت هنا واحد البلاستيكه درت عليها شويه ديال الدقيق، وغنضيف ثاني شويه من الفوقي. غنضيف بلاستيكه اخرى، وغنسرح العجينه ديالي.
غنقلبو حتى نشوفوا انها يعني فعلا سرحات لينا مزيان. هنا على الشكل هذا غنزول هاد الميكا هادي، غنحاول انني البلايص اللي فيهم دقيق انني نحيدو عليهم، وغنستعملوا اي قرص عندنا ممكن تستعملي هذا الشكل او اي شكل انت بغيتي ديري به لي كوكيز ديالك. وغنبدا في التقطاع ديالو على هذا الشكل هذا. ممكن كما قلت لكم تستعملوا لي صح اللي ما فيهش هاد اللعيبات هادو، كيجي داير على هذا الشكل هذا. كنحصلوا على لي كوكيز ديالنا صافي. غنبقى على هذا الشكل هذا ونتلاقاو من بعد. كما البنات من بعد ما قطعت لي كوكيز ديالي، خديت الطاوه شيتها بشويه ديال الدقيق، استفت فيها لي كوكيز ديالو بعتهم على بعضهم. ودابا درت الفران انه يسخن. مورا ما يسخن ليا غندخل الطاوه ديالي انها طيب. بالنسبه للفران كيف ما كنقول لكم كل واحد والفران والطريقه ديال الطياب ديالو ملي يوجدوا ليا ان شاء الله غنبارطاجيهم معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالهم. غير انا البنات هو الشكل النهائي ديال لي كوكيز ديالي من بعد ما طابوا. كيجيو على هذا الشكل هذا وكيخرجوا جوج طاوات. كنتمنى ان هاد لاغوسيت تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها لولادكم. ان شاء الله تعجبهم. ونتلاقاو في فيديو جديد اولا فلوق جديد على القناه ديالي بيوتي باي ايمان. ولا كنتو اول مره كتشوفوا لا فيديو ديالي ما تنساوش انكم تدعموني وتشجعوني بالضغط على زر الاشتراك سابوني او سبسكرايب، كذلك تفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع الفيديوهات اللي كنحط في لاشين ديالي. الى اللقاء.